سلام البنات، ولا تكونوا لاباس عليكم. سمحوا لي على هذه الغيبه الطويله. اخر فيديو ما كانت اون فوا اوف، دوكو ما قدرتش نهضر معكم بزاف. سمحوا لي على هذه الغيبه. كنت كنرتاح شي شويه من يوتيوب. دو بلوس وقعوا لي بزاف لي تروك هاد السيمانه. دو توت فاصون هاد السيمانه اللي فاتت صورت لكم ان فلوغ من لاندي حتى الساندي، اليوم الحد. وغادي نمونطيه ونحطو لكم، جيسبر يعجبكم. ما عرفتش واش يجي طويل حيت مازال ما بديتش المونتاج. مي دو توت فاصون قولوا لي واش فو بريفيري هكا لي فلوغ اللي ياخذوا سيمانه كامله اولا دي فلوغ اللي هكا كل نهار. دونك بور اودجوردي غادي نوجد راسي معكم حيت انا نخرج دابا شي شويه، غادي نمشي للبحر. الشميشه زوينه وداكشي. ما غاديش نعوم حيت البارح غتشوفوها في لو فلوغ اللي غنحط. البارح مشيت للبحر وعملت داكشي، مي اليوم نمشي جوست بور هكا باسي دو طون. جو بونس نمشي ناخذ شي حاجه ديال الماكله وغنديها معايا. دونك الا بغيتو تشوفوني كي غنوجد وتشوفوا اللبسه ديالي ودوزو معايا شي شويه د الوقت في الخرجه ديالي، بقاو معايا في هاد لا فيديو. اول حاجه غندير هاد لو فون دو تان هذا. كما كتشوفوا وجهي هجمات عليا شنو ولا هاد السيمانه. عندي هنايا كلكو بتي تراس ديالها، وحده جبهتي وحده هنا. اون بليس دو سا عندي واحد الحبوبه اللي تتنوض، راكم عارفين. دونك غادي نستعمل هاد لو فون دو تان ديال كلينيك اللي ما استعملتوش بزاف د المرات. دونك سي لوكازيون بور ميو لو تيستي. هو il est un peu liquide كما كتشوفوا بحال هكا. ناري طاط ليا مقطع على السروال. باش كيعجبوني لي برودوي ديال كلينيك بور لو طون سي كو ما فيهمش ريحه. انا عاقله على لا كوفرونس ديالو، كان صراحه مزيانه، وقيلا درت بزاف وهي ناري. مي كيعطي واحد ليفي ديالو على لابو الي ليجي. من المرات اللي استعملته جو مابيل كو ما حسيتش به تقل ليا وجهي. وي تو افي. دوك لي زامبيرفيكسيون كيبانو مي ماشي بزاف. سمحوا لي صداع ديال الطوموبيلات يوم الحد كما قلت لكم. دونك ماشي كلشي كيكون حال فريمون، كتكون الدنيا خاويه نهار الحد. اي او ليو دو ريستي في الدار vaut mieux sortir هكا بروفيتي دو سولي اي تو. كيجيب لنا بحال تيبان وجهي بلو كلار كو مون كو، مي سي جوست اكوز ديال بسبب لي زيكليراج اللي شاعله قدامي كيعطيو هاد لي في فريمون لو روندو ديالو زوين سور لا بو. جي ايمي. بور لا بود غادي نستعمل هادي ديال كلينيك. نديرها بحال هكا، ما عرفتش كتبقى. هذا غادي نستعملها بور ماتيفيي. عندي مرايه هنا. كنت قلت لكم فاش كانت وصلتني باللي ما غاديش نخدمها تنسالي لي زوطخ بودر. لا بودر ديالي قربت تسالي، بدات تفرس وداكشي، وانا نقول سي لوكازيون دو تيستي هادي. elle est vraiment très fine. ما كتحش بها sur la peau vraiment très fine. ما كديرش كاع اللون، حيت كاينين دي بودر واخا تيقول لك ترانسبارونت وداكشي كيعطي واحد ليفي بيض في الوجه، مي هادي نو فريمون رقيقه. ابري بوندون لا جورني غادي نقول لكم واش شدات ليا مزيان اولا لا. صايبت حجباني. درت برونزر الوميناتور انوريكم لوكيل. درت هاد لا كولور هادي هي اللي درتها في لوميناتور. هادي شويه انا فريمون. فو نافي با بيزوان انكم يكون عندكم بزاف ديال لي هايلايت بزاف. انا كنخدم غالبا غير لي فار اللي عندي في لي باليت وصافي لافير. البلوش بور لو بلوش غادي نستعمل هاد لا باليت هادي.
كنت قلت لكم لي فار بوبيير ديالها كاتاستروف، ولكن لي بلوش ديالها زوينين، كنخلطهم ديما بجوج. دونك غادي نخلط هاد لي دو و جو في لي ابليكي سور مي جو un petit touche. Par contre ils sont c'est poudreux. علاش كيعجبوني فيهم واحد لافي ناتوريل. دونك ما عرفتش، ولكن كيعجبني نحمر هاد البلاصه هادي اللي فات ديال لوني. ça donne un joli effet بحال اللي خديتي ان كود سوليل. سي بون بور لو بلوش. كيما غادي تشوفوا معايا ما غاديش نوريكم داكشي اون ديتاي حيتاش بون سي با لا فيديو مي فلوغ مي get ready with me. دونك غادي نوريكم او بريف. انا ناخذ هاد لا كولور هادي وهاد لا كولور غادي نخلطهم بجوج وغادي نخدم بهم لو كرو ديالي. سي بون بهاد البانسو مزيان حتى هو. انا استومبي بواحد اخر من بعد. دونك غادي نخدمهم مزيان في الكرو ديالي. les filles, dites-moi, est-ce que ça vous intéresse انني ندير هذا دي لايف في لوبس؟ حيت البارح شفت الميساج ديال متتبعه من المتتبعات ديالي في سناب شات، قالت لي باللي تبغيو، قالت لي بلي سا سخي انتريسون انني نبدا ندير دي لايف كوم سا تزيدوا تعرفوا عليا اكثر. صراحه انا ما سي با مون تروك، ولكن قولوا لي في لي كومونتير واش سا فوز انتريس ولا لا. سي جامي شفت ان بزاف ديال البنات باغيين ندير هاد اللايف هذا نبدا نديرهم، علاش لا. دو توت فاصون انا في لي فلوغ راه كنجلس نهضر معكم عادي بحال صحاباتي، زعما ما كاينش ماشي كنتصنع ولا نمشي ندير مكياج ونبدل حوايجي باش نهضر معكم. المهم دو توت فاصون قولوا لي نتوما شنو تبغيو. شكون تفرج في الماتش ديال البارح؟ عجبني الماتش البارح بزاف فريمون، الى تاع هكا. غادي ناخذ واحد المارون اللي هكا شويه فونسي نوري لكم هذا، وغادي ندير شويه في القنت. هانتوما كيما شويه ومن بعد غادي نجي نستومبي بحال هكا. Et pour foncer un petit peu le maquillage, je pense غادي شويه ديال الكحل. انا راه جلست كنصور الفيديو ما عارفاش شنو ندير كوم ماكياج حيت سي با ان توتوريال بيان سور. دونك داكشي اللي كتشوفوا معايا ما عرفتش اشك فوا كنجي نصور عاد كيبان لهم عرفتي كنستهات هاد الصباح. شعلت لازيكليغاج حطيت سميتو بداو الطوموبيلات الماتر. بون خديت لي ميم كولور اللي درت في لو كرو كنديرهم لتحت. و بوغ هاد لو كوان ماشي لو كوان مي بلوتو هاد مهم الجفن المتحرك. غناخد هاد لا كولور هادي سي ان روز واعر، بغيت شي حاجه كتكون خفيفه ظريفه. بغيت نفزك هاد لو فار باش يعطي كتر. جو بونس غادي نفزكو مي ها هو نفزكو بهاد فيكساتور دو ماكياج ديال اوربان ديكاي باش يعطيني ان روندو بلو انتونس. ويلي ما فازك ما والو.
وقيلا رشيت في الارض ولا سما نرش فيه. ما صدق ما والو. نحو اكسكوزي لي غريماس. بالنسبه للبنات اللي تيقولوا لي بغاو ديما تيقولوا لي انهم بغاو يشوفوا فيديو على لي زيتود ان فرانس، عرفتي ديما تيقولوا ليا مي فاش حطيت لكم لا فوتو يا با ترو دو موند كي اون بوزي هكا لور كيسيون. بون نعاود نقولها لكم سي فوز ايت انتريسي خليو الاسئله ديالكم كاملين. مسحت ديك لا فوتو اللي حطيت لكم في انستغرام، انا راه غادي ندير فيديو اللي غنجاوب فيها على كاع التساؤلات ديالكم. بيان سور غادي نجاوب على داكشي اللي انا غادي نعرف فيه، ما غاديش نبقى نقول لكم شي حاجه اللي ما عنديش باعين، باسكو جاوني كلكو كيسيون ديال مثلا سي كوا لا ميور فاكولتي دو ميديسين ان فرانس، شنا هي لا فاكولتي ديال مثلا ديال الدغوا اللي نقدر نديرها مزيانه. البنات سمحوا لي ولكن انا ما سي با ماشي هذاك المجال ديالي، سي با ما فيليير دونك ما نقدرش ننصحكم فيها. انا كندير لانجينيوري، جيتي مات فيزيك اون كلاس بريباراتوار، دونك ما عنديش بزاف المعلومات على داكشي ديال الميديسين. مي سينو غادي نقلب قبل ما ندير لا فيديو، نقلب غنسول باش نجاوبكم كوميم. الاسئله اللي نقدر نجاوب عليها اكثر هما اللي كما قلت لكم في الفيليير ديالي و دي كيسيون جينيرال جونغ زدت شويه ديال الكحل جوست بور انتنسيفي. غنكمل لكم الهضره جونغ دي كيسيون بلو جينيرال جونغ على الكرا المعيشه، هادشي غنقدر نجاوب عليه حيت كاع لي ستودون كيدوزو منه. شي حاجه دي كيسيون على كلاس بريباراتوار نقدر نجاوب عليها. سينو بور دوك لي كيسيون اللي انا فهمتي بعاد عليا غنجاوب، مي je suis pas زعما bien placée pour vous donner la très bonne pour vous donner زعما la bonne information. كاين d'autres personnes اللي يعطيوكم l'information احسن مني انايا. دونك فوالا غندير ايلاينر وغنرجع لكم. غادي ندير هاد كريون نوار ديال او ال اف في الداخل في عينيا. غندير مرايه قريبه باسكو ما كيبان لياش في الغوتور كاميرا. و ماسكارا وجا ليفر. هذا هنا غادي نستعمل هاد الماسكارا هادي ديال كلينيك، هادي فريمون كتسيباري لي سيل، كتفرقهم مزيان مزيان. شوفوا لا بروس ديالها كيفاش دايره. و غادي نخدم بها شويه مزيان. البنات اللي كيديروا الغوكوربوسيل قولوا لي واش كتلاحظوا شي فرق بانكم درتوه وما درتوش، حيت ما كنزعمش عليه كيجيني بحال اللي غيطير ليا شفاري ولا شي حاجه ما عرفتش علاش. دونك البنات اللي كيديروه قولوا لي الراي ديالكم عليه، واش كيضر واش كاين في الشفار او لا. اخر حاجه غادي ندير هذا ديال 90 سي لوليتا في سيتان نيود ماروني فيه دي سوطون روزي زوين بزاف كيعجبني. شو لا كولور كيفاش دايره فريمون زوينه. جوغي ايمي كو كان لا تيكستور ديالهم تكون حسن، يكونوا موان كولون. دونك هذا هو لو روندو، هذا هو المكياج. مازال فاش غادي نخرجوا نصور لكم غيبان لكم حسن بالضو ديال النهار، كيبان بيان سور كيبان داكشي حسن من لي زيكليراج اللي ماشي ناتوريل وداكشي. صافي غادي نتلاقاو من بعد.
wish the day would end, because a day without you in my life, I don't know how to mend. And I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. I was like, eh, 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 oh, oh. كوكو، وصلت. بحال هكا ما كنبانش لكم، مبقدرش نرجع باللور. مي اتوندي، البحر واعر. هاد البحر واعر مي الى ان بو شويه ماشي ديال العومان، حيت فيه الحجر بزاف. سي با لا ميم بلاج اللي مشيت ليها البارح، واحده اخرى هادي، مي زوينه بزاف. انا نوريها لكم بلاتي شويه غنصور لكم لا طوني اللي لابسه. No, oh, no, oh. I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. Come on, let's rewind till I smile. That look upon your face. My heart is empty and unguided. A blind leading chase. I thought I had a plan, a plan with you and me. Was the villain of my own dream, breaking me down to my knees. كوكو لي في، رجعت قبيله شي شويه. ان فان كونت ما تغديتش في لابلاج. مشيت خديت ان ساندويتش ودخلت كليتو في الدار، ونسيت انني ما سديتش الفلوق حتى كندير المونتاج، ولقيت ما كاينش لافان وانا غادي نقول لكم بسلامه. دونك صافي بقات لي غير هاد لابارتي انسيري في المونتاج. دونك شويه غنحط لا فيديو هادي تقريبا 6 العشيه دابا. دونك بون غادي تشوفوها واقيلا نيت مع 6 واحد الدبانه. بون مهم، نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو. خليو لي فوزافي في لي كومونتير واش تبغيو سو جون دو فيديو. اي ما تنساوش تخليو لي فو بوز بلو وتابونا في لاشين اذا كنتو جداد، وفعلوا الجرس باش بقى لكم كاع الجديد. ونهار لا بروشين فيديو. تهلاو فراسكم بزاف، بوسات كبار. باي باي.